عليكم، كي راكم دايرين خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت ندير ال ménage، من الناس كملت ménage انا بديت. المهم الحمد لله قعدت ندير غير كل خطره ندير حاجة، كل خطره ندير حاجة ونريح، ماشي نجيبها خطره واحدة ونجيبها في صحتي. هنا قعدت ننقي في الدوش. ها هو شوفوا خواتاتي، والله العظيم يا الصحة ما تتعوض. اللي عندك دار كبيرة ديري غير كل خطره ديري حاجة، كل خطره. هنا هذه مسكينه، هذه جارتي مسكينه، دائما من تكون عندي grand ménage ولا تجي تعاوني، تعاون روحها مسكينه هي تاني، الله يحفظها ويسترها. زعما مسكينه تخدم من قلبها، الله يعطيها ويغنيها ويخلي لها صحتها يا ربي يا ربي. هنا مسكينه تنقي في ايا دخلي. هذه قطتي، على بالكم وين نروح تروح، زعما خص ما كانش نغفل عليها ولا اي بلاصة نروح لها راها معايا. هيا هنايا بعد مسكينه ما نقينا. انا المهم راني الفوق نقي في ال cuisinière ونقي الفوق في الدروج وهودت تحت، وهي مسكينه قالت لي نقي لك هنا نعاونك. الله يسترها ويحفظها ويخلي لها وليداتها ويخلي لها غير صحتها. الصحة هي كلش خواتاتي. اللي عندها دار كبيرة ولا الله يبارك ويزيد، غير بشوية اختي خدمي، كل يوم ديري حاجة، كل يوم ديري حاجة، الشقة كاع ما يكملش. والدار غوله، اليوم ديري chambre وغدوه chambre ومن بعد صاله ومن بعد كل يوم كل يوم. هذه هي. وهذا سيدنا رمضان ان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا، والله يجعله ربي يدخلها علينا لا فاقدين ولا مفقودين. هي احنا كل يوم كل يوم نقو، بصح هذيك عندنا هذيك الطبيعة تاع رمضان، كي يجي رمضان خصنا كلشي نردوه يشعل. هذه هي باش الملائكة يدخلوا علينا، يدخلوا علينا على النقاوه، على حاجة مليحة، ريحه زينة، ريحه هذوك البخور العود، هذاك البخور الشباب. وهذه هي. وربي يحفظنا ويحفظنا وليداتنا ويحفظ كما قالك بلادنا ويسترنا، ورانا في نعمه ورانا في رحمه، الله يدومها علينا. واللي ما عندهاش سكنه الله يرزقها يا ربي ترزقها. هنا قالت لي نطلع الفوق، قلت لها مشقاش انا راني الفوق، خليني نكمل انا الفوق. هنايا جيت لهاد ال cuisinière، ايه يا ال cuisinière، يا هادي cuisinière قصتها قصة. هادي من ما عنديش، مازال ما كملتش كوزينه لتحت، هي عطاتها لي ماما الله يرحمها، كانت عندها، قالت لي ديها ديريها الفوق في السطح، في البيت كاين بيت في السطح درتها كوزينه، قالت لي ديريها الفوق خير ما تخسري صوالحك، انا عندي la plaque. ايا قلت راني نقي فيها، déjà انا نقيتها مليح، كانت نقية وزدتها، هذه قديمة قديمة وانا عجبتني مين فيها ال four. دوك نوريكم ال four تحت قداش، بلا ما نشري four كبير، ولا كنت باغي نشري four بصح مين جاتني مين فيها ما بغيتش نشري. هذه هي خواتاتي. شوفوا راني ننهج، عييت. هايا شوفوا شحال عندها من عام. هيا شوفوا ال four تاعها قداه داير، كي هذوك ال four تاع السعادة وكل شيء كبير. خاصني هذو القفالي، قلت لها نشري لها جدد نبلاصيهم لها، وراها عندي انا كنهار اللي نسقد. شوفوا même هذوك تاوعها، هذوك les bacs تاوعها مليح. ايا وهنا المخلوقه راها تهود لتحت، تسيقت لتحت. وهذه هي هذيك cuisinière. كي نكمل ان شاء الله كلشي لقيت نعطيها لكاش وحده ولا نخليها الفوق. المهم وهذه هي خواتاتي، وتصوموا بالصحة، والله يدخل علينا رمضان ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله ونكونوا بصحتنا وراحتنا.